إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون اتقوا الله تعالى وراقبوه وأطيعوه ولا تعصوه واعلموا أنكم ملاقوه واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. عباد الله، من رحمة الله بعباده أن شرع لهم مواسم يستكثرون فيها من الصالحات ويتزودون من القربات، ومن المواسم الفاضلة والأعمال المضاعفة صيام شهر الله المحرم. قال صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وصيام اليوم العاشر من شهر محرم يكفر ذنوب سنة كاملة. قال صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله، وهذا فضل عظيم لا ينبغي التفريط فيه. وكان صيام عاشوراء معروفا في الجاهلية، فعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان يوم عاشوراء تصومه قريش في الجاهلية، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصومه، فلما قدم المدينة صامه وأمر بصيامه، فلما فرض رمضان ترك يوم عاشوراء، فمن شاء صامه ومن شاء تركه. وصيام عاشوراء كان فرضا في أول الهجرة قبل أن يفرض رمضان، حتى إن الأنصار كانوا يصومون فيه صبيانهم. فعن الربيع بنت معوذ رضي الله عنها قالت: أرسل النبي صلى الله عليه وسلم غداة عاشوراء إلى قرى الأنصار: من أصبح مفطرا فليتم بقية يومه، ومن أصبح صائما فليصم. قالت: فكنا نصومه بعد ونصوم صبياننا ونجعل لهم اللعبة من العهن، فإذا بكى أحدهم على الطعام آتيناه ذاك حتى يكون عند الإفطار. ثم زالت فرضية يوم عاشوراء بفرض رمضان. قال صلى الله عليه وسلم: إن عاشوراء يوم من أيام الله، فمن شاء صامه ومن شاء تركه. ويوم عاشوراء هو يوم النصر الذي ينبغي أن يتذكر أهل الإيمان، لأنه اليوم الذي أنجى الله فيه موسى عليه السلام ومن معه من المؤمنين، وأغرق فرعون ومن معه من الكافرين. قال ابن عباس رضي الله عنهما: قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فرأى اليهود تصوم يوم عاشوراء، فقال: ما هذا؟ قالوا: هذا يوم صالح، هذا يوم نجى الله بني إسرائيل من عدوهم فصامه موسى. فقال صلى الله عليه وسلم: أنا أحق بموسى منكم، فصامه وأمر بصيامه. وكان حرص النبي صلى الله عليه وسلم على صيام عاشوراء أكثر من حرصه على صيام غيره من الأيام. قال ابن عباس رضي الله عنهما: ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى صيام يوم فضله على غيره إلا هذا اليوم، يوم عاشوراء. واليهود قد اتخذوا عاشوراء يوم عيد وصاموه أيضا، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بمخالفتهم بصيام اليوم التاسع معه، لتتميز هذه الأمة من مشابهتهم. قال صلى الله عليه وسلم: لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع. فأفضل درجات يوم عاشوراء أن يصوم التاسع والعاشر، فإذا عجز عن التاسع فصام الحادي عشر تحققت المخالفة، فإن اقتصر على صوم العاشر وحده نال الأجر المرتب عليه وفاته فضل مخالفة اليهود. ولو صام يوم عاشوراء
وعليه قضاء من رمضان فصيامه صحيح. وإذا نوى أن يصوم عاشوراء مع نية قضاء رمضان وبيت النية من الليل أجزأه ذلك وحصل له الأجران، أجر عاشوراء مع أجر القضاء. هذا ما أفتاه ابن عثيمين رحمه الله. وليس من السنة في عاشوراء إقامة شعائر الحزن والترح أو شعائر السرور والفرح، لأن الأصل في المسلم الاتباع وليس الابتداع. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ليس في عاشوراء حديث صحيح غير الصوم، فصوموا يوم عاشوراء وصوموا التاسعة تحريا للسنة وطلبا للأجر ومخالفة لليهود وشكرا لله تعالى على نصر المؤمنين وهلاك الكافرين. وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. أيها المؤمنون، جاء يوم عاشوراء ليقطع البأس من قلوبنا ويبعث الأمل في نفوسنا، فقد جاء ليذكرنا بنصر الله لأوليائه وانتصارهم على أعدائه حين أنجى الله فيه موسى وقومه على أعظم طاغية في التاريخ، وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا. وعندما استكبر فرعون في أرض الله وأهان عباد الله أخذه الله بأيسر الأسباب وألطف المخلوقات. قال الله عز وجل: ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون أم أنا خير من هذا الذي هو مهين. قال ابن عثيمين رحمه الله: فأغرقه الله تعالى بالماء الذي كان يفتخر به وأورث موسى أرضه الذي وصفه بأنه مهين. ويستفاد من هلاك فرعون أن النفوس المتفرعنة مهما بلغت من الجبروت والاستكبار فإن مصيرها إلى الزوال والدمار، بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واحم حوزة الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا ووفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحب وترضى وخذ بناصيتهما للبر والتقوى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.